في روايته بعنوان الخوف، يروي ستيفن زفايغ قصة امرأة متزوجة ولديها طفلين دفعها الملل للرغبة بخوض تجربة جديدة من خلال القيام بالخيانة الزوجية واتخاذ معشوق لها. في الرواية يروي الكاتب بالتفصيل كمية الخوف والرعب الذي اعترى المرأة من أن يكتشف زوجها الأمر بسبب وجود امرأة تهددها بفضحها لتسلب منها المال، فتنتهي بذلك حياتها الزوجية وتنهار سمعتها. لكن ما كان غريبا وغير متوقعا في الرواية هو أن الزوج كان يعلم بهذه الخيانة منذ البداية، ولقد تقبلها بتسامح مقابل أنه جعلها تعيش لحظات خوف كبيرة وعذاب نفسي من أن يكتشف أمرها، قبل أن يعترف لها بمعرفته بالأمر ويمنحها المسامحة. في هذا الكتاب يجادل ستيفن زفايغ أن الخوف أو التخويف هو في أحيان كثيرة عقوبة كافية وعادلة تجاه الأشخاص المذنبين، بل يكون الخوف أحيانا أشد من العقوبة نفسها، لأن العقوبة محددة دائما ومعرفة العقوبة تريحنا في النهاية. لكن بالمقابل خوفنا من العقوبة يكمن في الترقب الفظيع غير المحدد تحت فظاعة الاحتمالات الغير محدودة. إن هذا الخوف الشديد الحارق لأنفسنا قد يدفعنا في الكثير من الأحيان إلى الانفجار بالاعتراف. في الحقيقة تشهد المحاكم ومكاتب البوليس حالات عديدة من الاعتراف الطوعي، وتشهد علاقاتنا اليومية مع عائلاتنا وأصدقائنا وشركائنا هذا النوع من الاعترافات الطوعية التي جعلت علماء النفس يتساءلون عن سبب جنوح بعض من الأشخاص العقلاء الطبيعيين للاعتراف طوعا وبدون ضغط بذنوبهم، وتعريض أنفسهم للعديد من المشاكل إثر ذلك بالرغم من استطاعتهم السكوت عن الأمر وتجنيب أنفسهم عبء النتائج القاسية. في دراسة من خمسينيات القرن الماضي بعنوان سيكولوجيا الاعتراف، يشرح عالم النفس العيادي ميلتون هورويتز الخطوات التي يمكن أن تؤدي إلى الاعتراف الطوعي كالتالي: يكون الشخص مذنب أو يشعر بالذنب وبأنه متهم. ليس بالضرورة أن تكون الأدلة على هذا الذنب معروفة لدى المتهم أو مكشوفة، لكن يكفي أن المذنب يدرك أن هناك أدلة جيدة على ذنبه، وأن الاتهام ينبع من سلطة تتمتع بنسبة عالية من القوة مقارنة بقواه. هذا كله يضعه في منطقة نفسية دفاعية ويحد من حريته. يراقب في هذه الحالة سلوكياته عن كثب ويفهم كل شيء بطريقة هجومية، وأحيانا قد يعتقد أن قنوات الاتصال مع المتهمين المتاحة مسبقا إما أن تكون محظورة أو قد تغيرت. يرافق هذه الحالة شعور بالذنب يجعله هذا الشعور عدائي نحو نفسه أو نحو طرف من نفسه، إذ أن الأشخاص السيئين يقومون بالأفعال السيئة. يبدأ بالشعور بأنه شخص سيء، بالتالي يساعد الاعتراف على فصل هذا الذنب عن الشخص، وشعوره بأن هذا الذنب لا ينتمي إليه ولا إلى شخصيته، لكنه حصل تحت ظروف معينة وهو الآن يتبرأ منه. يكون الاعتراف أيضا طريقا للحرية، إذ أن الشعور بالاتهام يحد من حريته ويجعله في موضع خوف وقلق وارتباك. مع ذلك فإن المتهم لديه مخرج وهو الاعتراف، هذا يبث فيه الحرية ويخلصه من الضغط ويزيل ذنبه إلى حد كبير. ربما قد يساعدنا فهم هذا الأمر على جعلنا أكثر تسامحا مع الآخرين، خصوصا من نعرف أنهم قد عانوا من الخوف بسبب خطئهم تجاهنا. في المرة القادمة عندما تكون في موقع اتخاذ حكم على أحدهم، يجب أن تأخذ بعين الاعتبار كمية الخوف والضغط الذي عانى هذا الشخص بسبب ذنبه، وأن تتذكر بأنه
قد أخذ نصيبا كبيرا من العذاب بسبب هذا الذنب. وطابت أيامكم بكل خير، وإلى اللقاء.